خوتي اخواتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير واحوالكم طيبة ان شاء الله. بغيت نشارك معكم الجريدة ديالي في السطح من بعد ما طاحت الشتا. تبارك الله، بسم الله ما شاء الله. واخا كنقي نسقي فيهم وكل شيء، ولكن ما كاينش بحال الشتيوه اللي كيعطينا سيدي ربي الحبيب، الحمد لله عليها، اللهم لك الحمد. فانا بغيت نشارك معكم الجريدة ديالي، ومن بعد ان شاء الله بغيت نهبط نشارك معكم les crêpes، ال goûter للدراري. خليكم مع المحيبقات ديالي. تبارك الله. كيف كتشوفوا هذه l'aloe vera، هاد الشجيرات ما شاء الله من بعد ما طاحت عليهم الشتا كيفاش تبهجوا تبارك الله، وكنحس بهم انهم فرحانين من طاحت عليهم الشتا، الله العظيم سبحان الله. دابا من بعد ما شاركت معكم الجريدة ديالي في السطح، غنشارك معكم دابا les crêpes. عندي هنايا ثلاثة ديال البيضات، وعندي واحد الخماره، عندي كاس فيه الزبدة والزيت. انا كنغلب شوية الزبدة على الزيت. السكر سنيده البنات كيبقى على حسب الذوق. انا هنا درت 3 ديال المعالق. علاش؟ لانه كندهنوه بالشكلاط ولا كندهنوه بال confiture، فالمهم الحلاوة كتبقى على حسب الذوق. عندي زهره البرتقال، عندي واحد الفانيليا، 3 ديال البيضات. الطحين كيبقى البنات على حسب الخليط. انا غادي ندير كلشي في الخلاط. فهاد زهرة البرتقال كتعطي لهاد les crêpes واحد اللذة غزالة، كيجي فيه واحد المذاق زوين. فانا غندير كلشي في الخلاط البنات، غنجمع كلشي باش ما حيت دابا وليداتي خارجين قرابين يخرجوا من المدرسة، فخصني نسربي باش ملي راكم عارفين ملي كيجيو من المدرسة كيجيو فيهم الموس ديال الجوع وما كاينش الصبر. راكم عارفين ولاد ديال هاد الوقت الصبر ما كاينش، خاصهم ضروري ال goûter يكون فوق الطبلة. فانا غندير هنايا 3 ديال البيضات، من بعد غندير السكر سنيده. كيف قلت لكم السكر سنيده كيبقى على حسب الذوق، يمكن لكم تزيدوا يمكن لكم تقلوا، يعني كيبقى نتوما واش كتعجبكم الحلاوة بزاف. غندير هنايا رشيشه ديال الملحة تصحح لينا الذوق. وغادا ندير هاد الزويته والزبده. غادا ندي هادشي نخلط هادشي كامل. غندير بعدا هادي ال vanille وزهرة البرتقال. هاد زهرة البرتقال والله الا كتجي غزاله، كتعطي واحد النكهة زوينة في الكريب ولا في اي حاجة ولا في الكيك. المهم كتعطي واحد المذاق زوين، وما داك النسمه ديال البيض، داك الزفره ديال البيض ما كتكونش، ما كتبقاش، بالعكس كيجينا داكشي. هنا غندير واحد الخماره كيف شفتوا معايا راه جمعت كلشي في الخلاط. هنا درت جوج خمارات. ندير هنايا السطر ديال الحليب. يمكن لكم ماشي بالضرورة ديروا نص سيترو كامل، غير انا درت نص سيترو ديال الحليب كامل. فدابا غنمشي نخلط لانه عندي ال prise بعيد، وغادي نتلاقاو ان شاء الله حيت عندي ال prise بعيد على ال potager. هذاك الشيء علاش دابا بعد ما خلطت غنبقى نزيد الدقيق. كيف قلت لكم ماشي بالضرورة البنات الا ما عندناش مثلا عندنا كويس ديال الحليب في الدار، ماشي بالضرورة يكون عندنا السيترو، عندنا كويس ديال الحليب يمكن نزيدو معاه الماء، كيجي حتى هو كيجي غزال. يعني ماشي بالضروري يكون عندنا الحليب، يعني السيترو ديال الحليب. لما عندناش السيترو ديال الحليب ما نديروش les crêpes، لا بالعكس يمكن نخلطوه بسميتو بالماء، ماشي مشكل. دابا هنا غنبقى نزيد الدقيق حتى غيتجمع الخليط، يعني القياس اللي انا بغيت، وداك الساعات غادا ندوز باش نبدا نطيب. نخليه يرتاح واحد شوية ومن بعد نبدا نطيب. دابا راه درت المقيله ديالي ودوزت عليها، درت شوية ديال الزبدة في داك الكاغيط ديال الكوزينة papier cuisine، وغنبدا نطيب دابا. طريقه بسيطة جدا، وكيجي هاد les crêpes كيجي زوين، ويعني ما فيش مقادير يعني معقده، وفي نفس الوقت كنوجدوا شي حويجه هكا لل goûter لوليداتنا. راك كتعرفوا الوليدات كيفرحوا ملي كيلقاو هكا les crêpes، بغرير، كيك، فراه ضروري، راكم عارفين ولاد هذا الوقت. حنا شحال هادي كنا نقضيو باللي كان، هما لا، خصهم ضروري شي حاجة وتكون حلوة مازال. فكنبقى ندير بحال ما هكا باش كيتنفخ، فكي كيجي مهوي من الداخل les crêpes، ما كيجيش معجن. نتوما كيف كتشوفوا معايا. غنشارك معكم الثانية. الكريب راه مكاينش ما كيعرفش يديرو، حنا فقط كنبسطوا الامور بحال ما هكا البنيتات اللي كيكونوا مبتدئات، وكاينين الناس بصح عمرهم ما داروا les crêpes، يعني ماشي يعني راه كلشي كيعرف يديروا، لا، لكن كنشاركوا مع العيالات اللي كيكونوا هكايا يلاه تزوجوا ما كنكونوش دخلوا الكوزينة، وماشي كنعرفوا الكوزينة كاملة. راه حنا كنقيلوا نطيبوا ونباتوا نطيبوا، ولكن ما كنعرفوش كلشي. راه الكوزينة راه هي بحر، حنا فقط كنشاركوا مع الناس اللي كيشاهدونا، فكنتمناو يقبلوا علينا ويقبلوا على داكشي اللي كنحطو. فالمهم هي المشاركة، وكنحاولوا نبسطوا الامور، ما نعقدوش، لا يعقد امور. طبعا جيت معكم البنات الثالثة، الواحد يحط بحال دابا كنحطوا شي وصفه بحال ما هكايا، فكنحاولوا نبسطوها، لان كاينين الناس كيبغيو داكشي مرحلة بمرحلة. دابا من بعد ما طيبتو، ما دهنتوش، درت لهم confiture، راني سبقت وحطيت لكم هذا ال confiture هذا ديال البرتقال اولا ديال المندارين. فكنتمنى فكرة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وتشجعوني وتشجعوا قناتي فضلا وليس امرا، ونتمنى ما نكونش ثقلت عليكم وطولتش عليكم الفيديو. هذا يانيس كيوريكم راكله الاولى. بقى لي اخواتي نقول لكم بسلامه عليكم، تهلاو في راسكم، لا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، ولا يخطيكم عليا.